اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. هذا وقد نشر الإله نعوته في الكتب بينها لنا تبيانا. أخذ ميثاق النبيين لما آتيتكم من حكمة إحسانا. وجاءكم رسولنا لتؤمنن وتنصرون وتصبحون أعوانا. قد بشروا أقوامهم بالمصطفى أعظم بذلك رتبة ومكانا. فهو وإن جاء الأخير مقدم يمشون تحت لواء من لادانا. يا أمة الإسلام أول شافع ومشفع أنا قط لا أتوانا. صلى الله عليه. حتى أنادى أرفع وسل تعطى وقل يسمع لقولك نجم فخرك بانا. صلى الله عليه. ولواء حمد الله جل بيدي ولأولا آتي أنا الجنان. صلى الله عليه. وأكرم الخلق على الله أنا فلقد حباك الله منه هنانا. صلى الله عليه. ولسوف يعطيك فترضى جل من معط تقصر عن عطاه نهانا. صلى الله عليه. بالله كرر ذكر وصف محمد كيما تزيح عن القلوب الرانا. يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بحر الدين المؤيد بظهور النبي أحمد. ظهر الدين المؤيد بظهور النبي أحمد. يا هنانا بمحمد ذلك الفضل من الله. الله يا هنانا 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 يا هنانا. ظهر الدين المؤيد بظهور النبي أحمد. ظهر الدين المؤيد بظهور النبي أحمد. يا هنانا بمحمد ذلك الفضل من الله. الله يا هنانا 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 يا هنانا. هص بسبع المثاني وهو لطف المعاني. خص بسبع المثاني وهو لطف المعاني. ما له في الخلق ثاني وعليه أنزل الله. الله يا هنانا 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 يا هنانا. ظهر الدين المؤيد بظهور النبي أحمد. ظهر الدين المؤيد بظهور النبي أحمد. يا هنانا بمحمد ذلك الفضل من الله. الله يا هنانا يا هنانا يا هنانا
يا هنانا يا هنانا يا هنانا يا هنانا يا هنانا. أديم الناس خلقا وأجل الناس خلقا. أديم الناس خلقا وأجل الناس خلقا. ذكره غرب وشرقا سائر والحمد لله. الله يا هنانا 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 يا هنانا. ظهر الدين مؤيد بظهور النبي أحمد. ظهر الدين مؤيد بظهور النبي أحمد. يا هنانا بمحمد ذلك الفضل من الله. الله يا هنانا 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 يا هنانا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. لما دنا وقت البروز لأحمد عن إذن من ما شاءه قد كان. صلى الله عليه. عملت به الأم الأمينة بنت وهب من لها على الإله مكانا. صلى الله عليه. والد المختار عبد الله بن عبد لمطلب رأى البرهانا. صلى الله عليه. قد كان يغمر نور طه وجهه وسرى إلى الإبن المصون عيانا. صلى الله عليه. وهو ابن هاشم الكريم الشهم بن عبد مناف بن قصي كان. صلى الله عليه. والده يدعى حكيما شأنه قد اعتلى عزيز بذلك شانا. صلى الله عليه. واحفظ أصول المصطفى حتى ترى في سلسلات أصوله عدنانا. صلى الله عليه. وهناك قف واعلم برفعه إلى إسماعيل كان للأب معوانا. صلى الله عليه. وحينما حملت به آمنة لم تشك شيئا يأخذ النسوانا. صلى الله عليه. وبها أهاط اللطف من رب السماء أقصى الأذى والهم والأهزان. صلى الله عليه. ورأت كما قد جاء ما علمت به أن المهيمن شرف الأكوان. صلى الله عليه. بطهر من في بطنها فاستبشرت ودنا المحاض فأرعت رضوانا. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. في كل لحظة أبدى عدد خلقه ورضى نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. وتجلت الأنوار من كل الجهات فوقت ميلاد المشفع هانا. صلى الله عليه. وقبيل فجر أبرزت شمس الهدى ظهر الحبيب مكرما ومصانا. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم.
النبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أبرز الله المشافى صاحب القدر المرافع فملا النور النواهي عما كل الكون أجمع الله نبي سلام عليك يا رسول صلوات الله عليك نكس الأصنام شرك وبنا شرك تصدى ودنا وقت الحناية وحما الكفر سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك مرحبا أهلا وسهلا من به الآفة تلفى الله نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا أبا مرحبا يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا أبا فلها التفت الجود وتنادى رفعت شفا فعليك الله صلى ما بدا نور وشاشا طلع البدر من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع ربي فاغفر لي ذنوبي
بي يا الله ببركة الهادي المشفر يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي المشمل يا الله يا عظيم المن يا رب يا الله شملنا بالمصطفى اجمع يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي المشمع يا الله وبه فانظر إلينا يا الله واعطنا به كل مطمع يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي المشفع يا الله واكفنا كل البلايا يا الله وارفع الآفات وارفع يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي المشفع يا الله صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم واسكنا يا رب أغذنا بحيا هطال يهمع صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم واختم العمر بحسن واحسن العقبى ومرجع صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم وصلاة الله تغشى من له الحسن تجمع صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم أحمد الطهرى وآله وصحاب مسنا شع صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ولقد أشرت لنعت من أوصافه تحيي القلوب تهيج الأشجان يا الله والله قد أثنى عليه فما يساوي القول منا أو يكون ثنانا يا الله لكنا حبا في السرائر قد عالي مديح صفوة ربنا وهدانا يا الله وإذ امتزجنا بالمودة ها هنا نرفع أيدي فقرنا ورجانا للواحد الأحد العلي إلهنا متوسلين بمن إليه دعانا يا الله مختاره وحبيبه وصفيه زين الوجود به الإله حبانا يا الله يا ربنا يا ربنا يا ربنا بالمصطفى اقبلنا أجب دعوانا يا الله أنت لنا أنت لنا يا ذخرنا في هذه الدنيا وفي أخرانا يا الله اصلح لنا الأحوال واغفر ذنبنا ولا تؤاخذ ربي إن أخطانا يا الله واسلك بنا في نهج طاعة المصطفى ثبت على قدم الحبيب خطانا يا الله أرنا بفضل منك طلعة أحمد في بهجة عين الرضا ترعانا يا الله واربط به في كل حال حبلنا وحبال من ود ومن والانا يا الله والمحسنين ومن أجاب نداءنا ذوي الحقوق وطالبا أوصانا يا الله والحاضرين وساعيا في جمعنا ها نحن بين يديك أنت ترانا يا الله ولقد رجوناك ولقد رجوناك فهقس لنا واسمع بفضلك يا سميع دعانا يا الله وانصر بنا
وانصر بنا سنة طه في بقاع الأرض واقمع كل من عادانا يا الله. وانظر إلينا واسقنا كأس الهنا واشف وعافي عاجلا مرضانا يا الله. واقض لنا الحاجات واحسن ختمنا عند الممات وأصلح عقبانا يا الله. يا ربي واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا يا ربي واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا يا ربي واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا بالمصطفى صل عليه وآله ما حرك سريه الصبا أغصانا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين الصلاة والسلام عليك يا من أرسله الله رحمة للعالمين ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين حي على الفلاح